ومرحبا بكم في قناة زينب دارمي طبخ ومنوعات. كما وعدتكم ديما الجديد والمفيد والاقتصادي والسهل. مهم هذه طريقة كيفاش تعدلوا الحواف ديالكم بكريمة الزبدة، يعني طريقة سهلة. راني مشاركة معكم فيديوهات اخرى على طريقة تعديل الحواف ب matériel واحد اخر، يعني كل شيء متوفر في القناة ديالي، غير دخلوا وتفرجوا مع راساتكم غادي تستافدوا بزاف. مهم هنا كاينه طريقه تعديل الحواف وطريقه الوضع ستيكرات، يعني طريقه سهلة وبسيطة. راه كما تتشوفوا يعني كنسرحوا الكيك ديالنا، كنوجدوه، كنديروا ليه l'étage ديالو اللي الحشوات مختاره على حسب الذوق. زائد كديروا الكريمة ديالكم، هذه كريمة الزبدة، كتهزوا sticker كتلصقوا يعني فوق الكريم نيشان بلا حتى شي حاجة، يعني ساهل بسيط، يعني ما كيحتاج شي حاجة اللي صعيبة. وكاينين هذوك اللي كيلصقوا في العويدات، يعني كتلصقوا من الفوق، يعني راه ساهل ماهل. المهم اللي عجبو الفيديو ديالي يخلي تعليق زوين، وما تنساوش تشاركوا بالقناة. باي باي.